لكل حكاية أصل، وكل حاجة بنشوفها قدامنا ليها فصل، من أصغر حاجة لأكبر حاجة في قصة وراها ومعنى. لو عاوز تعرفها تابع حكاياتنا وركز معانا واسمعنا، هتعرف يعني إيه يوتيوبيا وحصان طروادة، وليه بنرسم على الصيدليات التعبان والكاس، وحكاية مثلث برمودا، وليه موت يا حمار، وغيره وغيره من اللي بيدور عنها الناس. تابع الحلقات دي من دكان الفنان وما تروحش بعيد، هتاخد معلومتك بشكل جديد وهتستفيد، يعني هتستفيد. ويلا بينا دلوقتي ندخل على المفيد. كم مرة دورت على حاجة ضايعة منك وتقالك عند أم ترتر تلاقيها؟ طب كم مرة سبت حاجة عند حد ولما ترجع تاخدها يقولك عند أم يني الله يجازيها؟ لو عاوز تعرف مين أم ترتر وأم يني وإيه الحكاية، تابع الدقيقتين 3 دول معايا. بالنسبة لأم يني وبعيد عنك وعني، لما تولى محمد علي باشا على مصر جاب عمالة أجنبية تبنيها على أحدث طرز العصر، وعاش المصريين بين الأجانب تمام التمام وأحلى عيشة، واختلطت العادات والتقاليد بينهم لدرجة إن الست الأجنبية كانت بتلبس البيشة. وفي عهد السلطان حسين كامل اتولدت ناتاليا أندريا نيكولاس في اسكندرية حي اللبان. دي أصلها يوناني، وكبرت واتعرفت على شاب من الشبان كان اسمه قسطنطين مانولي، وكان موظف في شركة الكهرباء والتلج في اسكندرية. وخلفت ابنها الأول يني، ويشاء بعدها رب البرية وتقوم الحرب العالمية الثانية ويسافر قسطنطين جوزها للمشاركة في الحرب. وفي عز الغارات وفي ضربة من الضربات مات جوزها في الغرب، وفضلت هي وابنها من غير دخل تعيش منه وحالتها كرب. لكنها كانت مغرمة جدا بكل جديد في الموضة، فاشتغلت خياطة وجابت عندها مكنة خياطة في الأوضة عشان تشتغل عليها وتكفي نفسها وتصرف على ابنها اللي في الروضة. واستعانت بأصدقائها ومعارفها عشان تعمل سمعة وتربي زباين، وده اللي حصل ساعتها وده اللي كان باين. وبالفعل اشتهرت بين المصريين بأم يني الخياطة اللي بتفصل على الموضة. ودي بقى كانت الوقعة السوداء، ولأن أم يني كانت رقم واحد بحق وحقيقي في كل القطر المصري، كانت العائلات بتجيب القماش ليها فقط وحصري، طمعا منهم انهم هيلبسوا على احدث ذوق عصري. لكن تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، وتقوم ثورة 52 وتسافر أم يني بشكل مفاجئ مع اللي كانوا مسافرين، وزباينها ولا أي حاجة عنها عارفين، ولا استلموا حاجتهم اللي كانت عند أم يني، وبقت واقعة زي الطين. وكل اللي تسأل عن شغلها يقولوا لها عند أم يني. ليه؟ لأن كل اللي كان ليه شغل عند أم يني راح عليه. طب دي أم يني، أمال حكاية أم ترتر إيه؟ دي بقى واحدة ست كانت ساكنة في كرموز جوه حارة، ومعروفة بلسانها الطويل، وكل يوم تعمل مشكلة مع جيرانها وغارة. شخصيتها قوية وما بتخافش من حد، وبتفرش ملايتها قدام أي عمارة. كمان كان معروف عنها إنها ست بيت آخر شطارة. اسمها الحقيقي هو نفوسة، تشوفها تقول من الجن ملبوسة. خلفت 3 ولاد، إسماعيل وإبراهيم وآخرهم نبوية المحروسة. كانت أم ترتر عايقة ومتضايقة، ودايما مناديلها وعباياتها بالترتر متروسة، عشان كده بأم ترتر سموها، والقايمة العايقين ضموها. نفوسة أو أم ترتر دي كان عندها بيت واحد فقط لا غير، وفوق سطحه كام عشة بتربي فيهم الطير. لما كانت تنزل السوق تشتري البرابر بس، سواء من الفراخ أو البط، وبيبقى يوم عيد لو ديك من السطوح التانية على سطحها نط. ولأن سطحها كان أوطى من سطح الجيران، كانت الفرخة ولا الديك اللي ينط عندها يختفي ما يبان. كانت بتقوم دبحة وعاملاه عشاء للمحروس جوزها اللي راجع من الشغل جعان وتعبان. وكانت بارعة في إخفاء جريمتها بطريقة جنان ما تخطرش على بال إنسان ولا شيطان، يعني محدش كان بيقدر يمسك عليها أي إثبات من الجيران. المشكلة بقى إن كل الجيران بكده كانوا عارفين، لكن اللي يقدر يتكلم معاها هو مين؟ يعني كل ما جارة تسأل الشارع عن ديكها الضايع الحزين، يقولوا لها عند أم ترتر الله يعوض عليك، وهم خايفين. وأم ترتر طبعا بتكون أبهجت وأسعدت كرش جوزها بالديك المتين. ومن هنا ورثنا مثل عند أم ترتر بمرور السنين. ودي كانت النهاية وخلصت النهاردة الحكاية. ما تنسوش تعملوا في القناة اشتراك وشير، وفي حكاية جديدة إن شاء الله أشوفكم على خير.